Bon, ما يخفالكش انا جيت في la reprise après الماتش تاع ال CRB. On a entamé un programme de travail من هذاك النهار حتى يوم المقابلة ضد شلف. شفنا ليك bon, y a de la qualité في الفريق, mais il faut qu'on travaille parce que حتى حاجة ما تجيب الخدمه. حنا on essaie de pousser هاد les jeunes pour travailler et se concentrer الخدمة تاعهم, وان شاء الله بالخدمة on peut avancer. انصار انا نقول لهم بركاكم من التفرقات. الفريق تاعكم, puisque تحبوا الفريق تاعكم, وقفوا مع الفريق تاعكم حتى لاخر لحظه, وان شاء الله من يعاونونا هما باش تانيك on peut mieux avancer. التحضيرات راهي تجري في ظروف جيده, بما ان حتى اللاعبين راهم كما يقول لك واعيين, بما ان الحضور تاعهم, c'est-à-dire bonne présence, c'est-à-dire اللاعبين واعيين. Donc هذه سهلتنا المهمة من كل النواحي, الانضباط, الوقت, كل شيء, une discipline vraiment. Ça fait plaisir de voir ces joueurs-là, mais لازمنا تكون une bonne motivation ان شاء الله pour le prochain match, parce qu'il nous faut un déclic pour se relancer. Donc انا نقول بلي المجموعة تقوم بعمل كبير. قمنا بهذه التحضيرات, نقولوا تربص مفتوح, لان نعملوا صباح وعشيه, mais faut pas croire que كيما يقولوا كي faut savoir quoi donner aux joueurs باش يكونوا نهار السبت ان شاء الله في احسن الاحوال تاعهم. هذه مقابله كل فريق يحضر باش يفوز بالمقابلة تاعه. احنا رانا نحضروا باش نفوزوا بالمقابلة تاعنا, وثاني اولمبي شلف font la même chose. Donc هذه هي, وان شاء الله الاحسن هو اللي يفوز. احنا ان شاء الله نتمنى نكونوا واجدين من الناحية المعنوية البدنيه, وان شاء الله احنا نتمنى ان شاء الله تكون الانطلاقة من المقابلة الجايه, بما انها في الميدان تاعنا, وكما قلت لك ان شاء الله ça sera le déclic pour l'équipe.